وياهم وياه، يروح وياه سفره، حتى واحد لا واحد. شلون تجيب ال cosine تحطه ويا cosec تربيع؟ ما يرهم استاذ، لا شو ولا طبخ. فش تقول ملاحظة مال الملزمه المقدسه؟ اذا كانت الدوال، دائما يفتح الملزمه، داخل التكامل مختلفه، نجعلها من نوع واحد. اسمعني، cosecant cosine، شباب وياي؟ ذاك السؤال. مو؟ معك معك. هاي الدوال من نوع واحد ومن نوع مختلف؟ واحد. نجعلها من نوع واحد نحن باستخدام المتطابقات الاربعه. بس خليك بالك. الزوايا ما لها علاقة هسه. زين، طبعا ماشي، يصير الجواب هو الاتي. جيت ال cosine شباب، لقيته يبكي بكاء شديدا. هذا ال cosine بكاء شديدا. ها، قال اريد ال sine، اريد اضحي من اجله. انا ما اضحي من اجل ال cosine. عاشق هذا. قلت له اجيبه. انا عندي متطابقة حافظها بطريقة استاذ، مقلوب ال C S، مو؟ نعم. يعني واحد sine، الأس ما له علاقة، تكعيب، تربيع. نعم استاذ. صارت المسألة من نوع واحد. ايه. ارتكبت له محرم، شلون تخلص من المحرم؟ صعد فوق. خلاص، عنده محرمات انا سويتها. ايه. sine يصعد x، هذا فيه شو يصير؟ sine. sine بجانبه. بالنسبة رجعت حليمة لعادتها، واحد دال واحد، الاقربون اولى. بالمعروف. انا اضحي من اجل صاحبي، اضحي لك من اجل الغريب. شنو مشتقة ال sine؟ sine. تهمل تهمل، اضيف الاس واحد. يصير واحد. سالب اثنين وظيفة واحد، شو يصير؟ سالب واحد. سالب واحد، واقسم على الاس الجديد زائدا C. يجب التخلص من السالب. ايش قد هنا؟ واحد. ايش قد المعامل؟ سالب واحد. هذا رجع ولا ما رجع؟ رجع. كان ما صعدت على مدى كامل، مو؟ صحيح. يرجع ال sine x، هذا الواحد يمسح. يمسح. السالب نشاز هنا، وين يصير؟ قدام الكسر. رجع الاصله اذا بها مجال، السالب تنزل، مقلوب ال S C، مو؟ هي الواحد ال cosec واحد على sine، واحد على sine، شو يرجع؟ صغ سؤالا ايها الطالب. نعم. يجي الطالب بالبيت يسوي هاي secant تربيع وهاي sine، صار سؤال واجب، مو؟ هم الدوال مختلف، يعني يحل على انه يتخوف. اذا كان الدوال من نوع مختلف نجعلها من نوع واحد احنا باستخدام التربيع. يعني انت هسه ترهم ال tan ويا ال cosine؟ لا. ترهم؟ لا. ما ترهم. فجيت هال cosine لقيته يبكي، على من تبكي؟ هسه اجيب لك حبيبك. عافته. الحبيب هو واحد من ذول الاربعه، صح ولا ما صح؟ ال tan هو sine، sine نفس الزاوية على cosine نفس الزاوية، صح ولا مو صح؟ صحيح. نجي هنا، اكو اخبار سعيدة؟ هذا ضرب ولا مو ضرب؟ يجوز للاختصار لو الفيديو اذا راح يصير لك sine 2 x، هذا cosine ولا ما يروح؟ يروح. راح يصير cosine 2 x اس لا. هم رجعت نفس الشيء. هذا sine. واحد، لا لا، واحد. شوف، ما جبنا الموضوع، قلت عوزه صح هو، لا لا صح. مشتقة داخل القوس سالب sine 2 x، صح ولا مو صح؟ صحيح. هاي تهمل ولا ما تهمل؟ النقص شنو هو؟ سالب واحد. سالب واحد على اثنين. ايش بيك؟ ما تستنى. ايش بيها المشتقة؟ تهمل. طبعا هاي نفسها الدالة كامل، شو يصير؟ cosine شو يصير؟ أربعة. 4 على 4. سالب واحد على ثمانية. سالب واحد على ثمانية. cosine. cosine بس أربعة زائدا C. ويا حلوين؟ نعم استاذ. صغ سؤالا أنت أيها الطالب، طالب الواو، اكتب cotan 3 x في sine 7 3 x وحل البيت. أنت سوي لك سؤال حتى تقوي نفسك.